مادة لا كونطابيليتي وبالضبط الدرس ديال لامورتيسمون. المراجعة ديالنا غتكون مقسمة لجوج ديال الأجزاء، جزء نظري اللي غادي نشوفو فيه كل ما يخص لامورتيسمون من ديفينيسيون لو برانسيب d'amortissement, l'enregistrement comptable, les formules de calcul, etc. الجزء الثاني غنحاولو نطرقو التمارين التطبيقية اللي نبداو تمارين بسيطة كتخلينا نفهمو لو برانسيب de l'amortissement, les formules de calcul, l'enregistrement comptable ومع الوقت غندوزو لتمارين اللي أكثر تعقيد ونحاولو نخدمو نماذج الامتحان الوطني للثانية بكالوريا في مادة الكونتابيليتي. على بركة الله نبداو الدرس. أولا نبداو بune petite définition. L'amortissement pour dépréciation d'une immobilisation est la constatation comptable d'une perte de valeur certaine et irréversible. Donc l'amortissement هو une constatation comptable d'une perte de valeur certaine et irréversible. شنو كيعني؟ أن l'amortissement هو واحد الملاحظة ديال une perte، يعني واحد النقص في القيمة ديال ليموبيليزاسيون، هو واحد النقص أكيد certain et irréversible، ما كيرجعش القيمة ملي كتهبط ما كترجعش تطلع. يعني مثلا ناخدو واحد لا فواتور شريناها بواحد لو مونطون مثلا ديال 200,000 درهم، 200,000 درهم. السنة المقبلة ما غتبقاش القيمة ديالها 200,000 درهم، غادي تنقص السنة اللي من بعدها والسنة اللي من بعدها والسنة اللي من بعدها. ف لامورتيسمون هو هاد السيستيم اللي كنحسبو به داك لا بيرت اللي هي certaine et irréversible d'un élément d'actif immobilisé. ما نقدروش نحسبو لامورتيسمون على ان élément de l'actif circulant، هو كيتحسب على لاكتيف ايموبيليزي. لاكتيف ايموبيليزي هو اللي كيكون في لا سوسيتي، في باتريمون د لا سوسيتي بلوس دان نون، اللي كيبقى في لا سوسيتي يعني اكثر من عام. داكشي اللي كنحسبو له لامورتيسمون. ما غنحسبوش لامورتيسمون لواحد الحاجه اللي القيمه ديالها صغيره اللي غتجلس في لا سوسيتي قل من عام، اللي هي اكتيف سيركولون. دونك قلنا la constatation comptable d'une perte de valeur certaine et irréversible d'un élément d'actif immobilisé résultant de l'usage. هاد لا بيرت كتجينا من لوزاج أي الاستعمال دو طون مع الزمن، يعني كتشري واحد لي موبيليزاسيون مع الوقت القيمة ديالها كتنقص، أولا أو دو ديفلوبمون تكنولوجيك، أولا شرينا واحد مثلا واحد لورديناتور واحد لا جينيراسيون إكس ولا داك لا تكنولوجي تطورات، ولا داك لورديناتور ديالنا نقصات القيمة ديالو، فهنايا غادي نستعملو لامورتيسمون. L'amortissement se base sur le principe des coûts historiques. حنا كنعرفو بأن لا كونطابيليتي عندها واحد لونسومبل دي برانسيب. لامورتيسمون كيتبازا على داك لو برانسيب دو كو هيستوريك. من هنا كنجيبو لامورتيسمون، لأن لو كو هيستوريك جاية من هيستوريك، لو كو اللي كان في واحد لانستون تي ولو كو اللي كاين دابا. يعني مثلا شرينا واحد لا فواتور 200,000 درهم، لو كو هيستوريك ديالها كان 200 في العام اللي شريناها، العام اللي من بعدها نقصات لا فالور، العام اللي من بعدها نقصات، العام اللي من بعد. هي هذا المعنى ديال لو كو هيستوريك. دونك ان رابيل دي سات برانسيب كونطابل باش نعرفوهم. عندنا البرانسيب دو كونتينيتي ديكسبلواتاسيون، عندنا البرانسيب d'aنديبوندونس دي زيكزارسيس، برانسيب دو كو هيستوريك اللي هو لا باز ديال لامورتيسمون، برانسيب دو برودونس، permanence des méthodes, l'importance significative et la clarté. Deuxièmement, les rôles de l'amortissement. L'amortissement, elle permet de corriger la valeur des immobilisations. قلنا بأن l'immobilisation القيمة ديالو مع الوقت كتنقص. فهاد l'amortissement elle permet de corriger la valeur، كيعطينا لا فالور اللي كاينة في هاد الوقت ماشي هي اللي باش شريناه. L'amortissement permet de répartir le coût d'une immobilisation sur sa durée probable d'utilisation. عندنا واحد ليموبيليزاسيون شريناها بواحد لا فالور اكس، فكنقسمو داك لا فالور ديالها على لا دوغي دو في. كل ايموبيليزاسيون عندها اون دوري دو في.
دونك كنقسمو داك لا فالور سور لا دوغي دو في باش كتسمح لنا اننا من بعد ما تسالى لا دوغي دو في ديال داك لي موبيليزاسيون نكونو جمعنا لو مونطون باش نشريو اون اوتر ايموبيليزاسيون. مثلا عندنا واحد ماتيريال ترونسبور شريناها ب 200,000 وعندنا لا دوغي دو في ديالها باغ اكزومبل 5 ans. خصنا نقسمو داك 200,000 سور 5 ans باش نعرفو كل عام شحال نجمعو باش نهار تسالى لا دوغي دو في ديال داك ليموبيليزاسيون غادي خصنا نشريو ايموبيليزاسيون اخرى. دونك نكونو جمعنا لا فالور ديالها باش نشريو وحدة اخرى. L'amortissement permet d'assurer le renouvellement des immobilisations. يعني هذا هو l'objectif اللي كيكمل l'objectif اللي قبله، اننا كنقسمو لا فالور ولا كنقسمو لا فالور سور لا دوغي دو في. والوبجيكتيف بوركوا علاش كنقسمو هاد لا فالور سور لا دوغي دو في؟ باش ناسيوريو لو رونوفلومون دي موبيليزاسيون. منين تسالى لا فالور ديال داك لي موبيليزاسيون غادي نلقاو باش نشريو اون اوتر. La terminologie de l'amortissement. L'amortissement عندنا واحد لونسومبل ديال لي تيرم مصطلحات اللي كنستعملو في l'amortissement اللي خصنا نكونو عارفينهم. عندنا لا فالور دوريجين في او، هذا واحد لو تيرم لي اسونسيال في l'amortissement ديما غيبقى يتعاود. لا فالور دوريجين هي القيمة باش شرينا داك الماتيريال داك لي موبيليزاسيون باش دخلناه في البيلون أول مرة، اللي هو لو كو داشا بلوس لي فخي اكسيسوار لا ديال لاشا. كنشريو واحد لي موبيليزاسيون كيكون عندنا دي فخي، كاين بري داشا وكاين دي فخي. لونسومبل ديال داك لي فخي بلوس لو بري داشا كيعطينا لو كو داشا. لو كو داشا هو لا فالور دوريجين. عندنا لا دوغي دامورتيسمون اللي كنرمزو لها ب ان، هي كل ايموبيليزاسيون عنده اون دوغي دو في، هي لا دوغي دامورتيسمون. لو طو دامورتيسمون، لو طو دامورتيسمون هو باش كنحسبو هو واحد البورسونتاج باش كنحسبو دامورتيسمون. هداك لو طو عندو اون غولاسيون مع لا دوغي دامورتيسمون، كنحسبوه كنديرو واحد مقسوم على لا دوغي دامورتيسمون مضروب في 100، اولا 100 مقسومة على لا دوغي دامورتيسمون. مثلا عندنا لا دوغي دامورتيسمون 5 ans تي لو طو كيساوي 100 مقسومة على 5 كتساوي 20، 100 مقسومة على 5 كتساوي 20. لو طو هو 20%. لانويتي دامورتيسمون نرمزولها ب أ. لانويتي دامورتيسمون هو داك لو مونطون ولا داك لا شارج اللي حسبنا لا شارج انويال بشحال غينقص داك الماتيريال كل عام. هذاك لو مونطون ديال داك لا بيرت في داك العام هذاك كتسمى انويتي دامورتيسمون. لامورتيسمون كوميلي. لامورتيسمون كوميلي كنرمزو به كومول، داك الرمز ديال الكومول ا، كومول دي زانيوتي، يعني المجموع ديال لي زانيوتي في واحد لانستون تي. مثلا كومول دامورتيسمون في لاني 3 شرينا هذاك لي موبيليزاسيون مثلا في 2020، في 2023 غنحسبوا الكومول دامورتيسمون هو لا دوطاسيون ديال 2020 زائد لا دوطاسيون ديال 2021 زائد لا دوطاسيون ديال 2022 زائد لا دوطاسيون ديال 23، هو لو كومول. بغينا نحسبو في عامين غنحسبو العام الاول والثاني. الكومول في الخمس سنين في التالي كيساوي المجموع ديال لي دوطاسيون اللي غيكون كيساوي لنا لا فالور دوريجين، حيت في التالي ديال لامورتيسمون غادي يكون الماتيريال تامورسا كامل، يعني التوتال ديال لامورتيسمون كيساوي التوتال ديال لا فالور دوريجين. لا في ان ا اولا لا فالور نيت دامورتيسمون. لا فالور نيت دامورتيسمون هي داك لا فالور نورمالمون لا فالور ريال ديال لامورتيسمون ديال الماتيريال ملي كنقصو منها لامورتيسمون. كنشدو الفالور دوريجين نقصو منها لامورتيسمون في واحد لانستون تي كيعطينا لا فالور نيت دامورتيسمون. لا فالور حيدنا منها لامورتيسمون، لا فالور دوريجين حيدو منها لامورتيسمون كيعطينا لا فالور نيت دامورتيسمون. دونك لا فالور دوريجين
la valeur d'origine VO أو لا la valeur d'entrée VE هي نفس الحاجة سواء la valeur d'origine أو لا la valeur d'entrée et le coût d'acquisition d'une immobilisation hors taxe ما كنحسبوش la taxe في le coût d'achat في le coût d'acquisition la valeur d'origine كنحسبوها hors taxe le coût d'acquisition كيساوي le prix d'acquisition plus les frais accessoires يعني بشحال شرينا لو كو داكيزيسيون هو بشحال شرينا داك لي موبيليزاسيون بلوس دي فري اكسيسوار في ترونسبور فري المهم لي فري اللي كيكون اكسيسوار مع لاكيزيسيون لا دوغي دامورتيسمون اللي هي ان قلنا لا دوغي دامورتيسمون هي لا دوغي دو في بروبابل ديال داك لي موبيليزاسيون apprécié en fonction de facteurs physiques usure استعمال أو لا économique l'obsolescence يعني هاد لا دوغي دو في كيفاش كنديرو نديتيرمينيو هاد لا دوغي دو في كاين دي فاكتور فيزيك وكاين دي فاكتور ايكونوميك لو طو d'amortissement T le taux d'amortissement هو le nombre d'années d'utilisation exprimé en pourcentage هو كما قلنا باش كنحسبوه كنديرو 1 sur la durée fois 100 يعني داك le nombre d'années d'utilisation exprimé en pourcentage. La formule ديالو هو T est égal 100 sur le nombre d'années أو la durée de vie. مثلا 5 ans T est égal 100 sur 5 égale 20%. T ou 20%. Si la durée de vie, par exemple, est de 20 ans, le taux égale 100 sur 20, T ou 5%. Annuité d'amortissement. L'annuité ou la dotation, كنسميوها annuité أو نسميوها dotation, est le montant de la charge calculée chaque année. داك لو مونطون ديال لا شارج ديال لامورتيسمون اللي كل عام كنحسبوه. لا فورمول ديال لانويتي او لا دوتاسيون A est égal la valeur d'origine اللي هي الفالور دونتري فوا تي اللي هو لو تو دامورتيسمون فوا دي داك الدي هو الا كانت لانويتي محسوبة على العام كامل الدي كتساوي واحد عام كامل 12 الشهر مقسومة على 12 كتساوي واحد. إلا كان لامورتيسمون محسوب غير على اون بارتي داني اون بارتي ديال داك لاني مثلا 5 شهور كنديرو في او فالور دوريجين فوا تي فوا داك دي هو 5 على 12 يعني داك دي خصو يكون أصغر أو يساوي واحد. إلا كانت العام كاملة غيكون داك دي كيساوي واحد كان قل من عام يكون كيساوي العدد ديال لي موا مقسوم على 12. Par exemple, si la valeur d'origine est égale à 100 000 et le taux 20% dès un an, عام كامل, donc l'annuité كتساوي 100 000 fois 20% fois 1. L'annuité est égale 20 000. Amortissement cumulé. Les amortissements cumulés ou le cumul d'amortissement est le total des amortissements pratiqués depuis l'entrée des immobilisations au patrimoine de l'entreprise. هو l'ensemble ديال داك les amortissements داك les dotations اللي حسبنا depuis l'entrée des immobilisations au patrimoine de l'entreprise. من نهار اللي دخلت داك الماتيريال او داك ليموبيليزاسيون الباتريمون دو لونتربريز حتى لهاد لا دات اللي راحنا كنحسبوا فيه. هذاك هو لو كومول دامورتيسمون. فورمول ديالو cumul d'amortissement égale la valeur d'origine fois le taux fois n sur 12. شحال من شهر من نهار دخل حتى لهاد لا دات. مثلا إلا كان عام راه 12 على 12 كان عامين 24 على 12 كان مثلا 18 شهر أو 23 شهر أو 36 شهر 36 شهر على 12 وكنحسبو الكيمول دامورتيسمون. La valeur nette d'amortissement أو la VNA. La valeur nette d'amortissement
La valeur nette d'amortissement est la différence à une date donnée, واحد la date exacte, la VNA est la différence entre la valeur d'entrée et les amortissements cumulés. VNA est la valeur d'entrée moins cumul d'amortissement في داك l'instant اللي راحنا كنحسبو فيه. La formule ديال calcul هي VNA est égal valeur d'origine moins cumul d'amortissement. D'abord, ندوزو les méthodes d'amortissement. On a l'amortissement linéaire, ou l'amortissement constant, est réparti de manière égale les dépréciations. Il répartit de manière égale les dépréciations sur la durée de vie du bien, ou la démobilisation. L'amortissement linéaire ou constant كنقسمو داك l'amortissement la dépréciation de manière égale قد يعني مثلا عندنا 100 000 فيها 100 000 la durée de vie 5 ans غنقسمو 100 000 sur 5 كل عام غتجينا 20 000. Par contre, l'amortissement dégressif, ce système d'amortissement dont les annuités importantes au début et de plus en plus faibles à la fin. L'amortissement dégressif كيكونوا عندنا داك لي زانيويتي في العامات الاولين كبار والعامات التاليين كيجيو ماشيين وكيصغاروا. L'amortissement linéaire كنقسموهم de manière égale. L'amortissement dégressif كيكونوا في البداية لي زانيويتي كبار ومع الوقت كيوليو دي زانيويتي صغار. L'enregistrement comptable هذا هو أهم شيء في لا كونتابيليتي هو l'enregistrement comptable. لو كالكول ديال l'amortissement حنا عارفين كيكون في لا فان ديكزيرسيس في لو 31/12. L'enregistrement ديالو très simple, écriture وحدة. كنديرو في الديبي les dotations في الكريدي le compte d'amortissement de l'immobilisation concernée. مثلا matériel transport شنو غنديرو في l'enregistrement في الديبي غنديرو 61/93 اللي هو dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations corporelles وفي الكريدي amortissement de matériel transport. Le compte d'amortissement ديما كيبدا بال 28. L'amortissement كنلقاو في deuxième position عندنا 8 في البلان كونطابل 28 وكتزيد لي دو شيفر الاخرين ديال لو كونت كونسيرني. الا كانت شي ايموبيليزاسيون اون نون فالور غنكون 61/91 في الديبي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون اوز امورتيسمون دي ايموبيليزاسيون اون نون فالور وفي الكريدي امورتيسمون دو داك لو كونت كونسيرني 28 وتكمل كلشي كاين في بلان كونطابل. والليبيلي غادي نديرو الكونستاتاسيون دو امورتيسمون دو ماتيريال ترونسبور او لا ماتيريال اوتياج او لا موبيلي دو بيرو على حسب لو كونت كونسيرني. ندوزو لي سيسيون دي موبيليزاسيون. ملي كنجيو نبيعو داك لي موبيليزاسيون حنا شرينا في الاول درنا لونغيسترومون درنا لامورتيسمون جات واحد لانستون اللي غنبيعو فيها لي موبيليزاسيون. شنو غنديرو شنو هما لي زيكريتور كونطابل اللي غادي نديروهم. Dans ce cas, la session doit être enregistrée en 3 étapes. La session a 3 étapes d'enregistrement comptable. L'étape 1, شنو كنديرو فيها؟ عندنا في الديبي كنديرو ان كونت دو تريزور سوا بنك او لا كيس المهم ان كونت دو تريزور او لا ان كونت دو créance sur session d'immobilisation على حساب لا سيسيون كيفاش كانت واش تخلصنا التريزور غادي نديرو كونت دو تريزور او لا اكريدي كانت لا فونت لا سيسيون اكريدي غنديرو كريونس اللي هو 3481 كريونس سور سيسيون دي زيموبيليزاسيون. وفي الكريدي ديالو الكريدي ديال لونجسترومون شنو غنديرو برودوي سيسيون دي زيموبيليزاسيون 751 برودوي سيسيون في الكريدي الديبي عندنا اما كونت دو تريزور او لا كريونس سور سيسيون دي موبيليزاسيون. هادي الليبيلي ديالها سيسيون دي زيموبيليزاسيون سيسيون داك لي موبيليزاسيون هذاك ليطاب الاولى. ليطاب 2
ليتاب 2 هنا كنديرو لا كونستاتاسيون ديال لامورتيسمون ديال داك العام. مثلا الا بعناه حتى للتالي العام غنحسبو عليه العام كامل، بعناه مثلا في شهر جوج ديال داك العام غنحسبو عليه شهرين ديال لامورتيسمون، بعناه في شهر 7 غنحسبو عليه 7 شهور. المهم غنحسبو داك البارتي اللي كان عندنا، داك البيريود اللي كان عندنا في السوسيتي غنحسبو عليها لامورتيسمون ديالها. الكونستاتاسيون اولا لونغيسترومون ديال لامورتيسمون اللي قلنا كنديرو في الدي بي دوطاسيون ديكسبلواتاسيون ديزيموبيليزاسيون 619، ونكملو اش من ايموبيليزاسيون، واش كوربوريل ولا انكوربوريل ولا اون فالور او لا فينونسيير. في الكريدي غنديرو لو كونت كونسيرني، لامورتيسمون دو كونت كونسيرني 28 ونكملو على حساب لو كونت اللي عندنا. ليتاب 3 غادي نديرو فيها لا سورتي ديال لي موبيليزاسيون باتريمون دو لونتربريز. هاد ليكريتور فيها 3 كونت. في الدي بي خصنا انوليو داك البرودوي، داك لي موبيليزاسيون نخرجوها من الباتريمون ديالنا، نخرجوها من البيلون. شنو غنديرو؟ خصنا انوليوها نرجعوها في الكريدي. هي كانت عندنا في الدي بي نهار اللي شريناها اونريجستريناها في الدي بي، باش نديرو لها لا سورتي والغوتري من البيلون ديالنا خصنا انوليو لو كونت، نسولديو الكونت ديال داك لي موبيليزاسيون. غنرجعو لي موبيليزاسيون للكريدي، لو كونت ديالها في كلاس 2، و كونتر بارتي خصنا انوليو لامورتيسمون ديالها اللي حسبناه، اللي كنا كنحسبوه كل عام وكان اونجستريوه في الكريدي، لان لامورتيسمون ديما كنديرو في الدي بي دوطاسيون. الكريدي كنا كنوريجستريو لامورتيسمون، دابا خصنا حتى داك لامورتيسمون انوليوه. شنو غادي نديرو؟ اونجستريو داك لامورتيسمون. الا كنا بعنا هاد البرودوي حتى سالا لا دوغي دو في ديالو، يعني الفالور دوريجين كتساوي الكومول دامورتيسمون، فما غاديش نديرو في ان ا، لان راه عندنا ليكيليبر. مثلا الفالور دوريجين ديال لي موبيليزاسيون 100000، وحتى لامورتيسمون راه وصل ل 100000، حيت ما بعنا حتى وصلنا حتى سالينا لا دوغي دو في. هنا غنديرو في الدي بي كونت دامورتيسمون دي موبيليزاسيون كونسيرني، وفي الكريدي دي موبيليزاسيون كونسيرني. ولكن الا بعناه قبل ما يسالي دوغي دو في، يعني ما لامورتيسمون مازال ما وصلش كيساوي الفالور دوريجين، دونك غيبقى واحد لا ديفيرونس. داك لا ديفيرونس كنكونستاتيوها بلا في ان ا ديزيموبيليزاسيون سي دي 65 13. نتمنى يكون هادشي واضح، وندوزو دابا الفيديو الثاني باش غادي نشوفو لي زيكزيرسيس اللي نفهمو بهم هاد البرانسيپ ديال لامورتيسمون.